مساء النور حبوباتي، سنة سعيدة لكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم la bûche اللي درتها لوليداتي لتوديع سنة 2020. الله يدخل علينا هذا العام الجديد ان شاء الله بالصحة والعافية وباش ما تمنينا، والله يرحم اللي ماتوا والله يجعل الخير في اللي بقاو. اليوم غنشارك معكم هاد la bûche هادي. كنبداو بالمقادير ديال la génoise، déjà راني درتها معكم في الفيديو السابق. 200 غرام سنيده، 200 غرام دقيق، 6 البيضات واللوز effilé تقريبا 50 غرام و sachet ديال vanille. اول حاجة كنضربوا البيض، كنديروا سنيده وكنديروا ال sachet de vanille. صافي، وكنكمل كنضرب البيض حتى كيطلع مزيان. من بعد كنضيف الدقيق بشوية بشوية حتى كيتجانس الدقيق مع البيض، غير بشوية. كنحاول دائما نطلع من تحت للفوق باش ما كتهبطليش la génoise. من بعد كنرش فوق منها اللوز effilé بهاد الطريقة هذه. كنوضعها في الفران اللي كيكون على درجه حرارة 160 درجه. كنخليه كنشعلو من الفوق ومن التحت لمدة 15 دقيقة. كنأكد 15 دقيقة ما نفوتهاش. بالنسبة la crème غنحتاجو تحضير اول حاجة la crème pâtissière. درنا جوج معالق ديال سنيده وبيضه كاملة انا طاحت ليا هنايا، وثلاثة المعالق ديال la crème pâtissière. كنديروا la crème pâtissière كطيب لينا. نسيت ما نديرش فيها sachet de vanille، غادي نديرو دابا. وغنحرك دابا la crème pâtissière ديالي فوق النار حتى كتولي بهاد الطريقة هادي. هاد la crème pâtissière هي اللي غنضيفها في la crème اللي غنبداو. بالنسبة la génoise ديالي ها هي طابت، غادي نقلبها في الكاغيط اللي كيكون فيه سنيده مرشوشه فيه سنيده، وغادي نقلبها. كنعاود ناكد 15 دقيقة ما تفوتوهاش حتى بدقيقة. صافي، هي la génoise ديالي وجدات. دابا كنلويها بالكاغيط بهاد الطريقة باش كتبقى شاده راسها، باش من نبغي نحطها كتشد la forme ديال le roulé. كنسقيها بال sirop ديال الماء والليمون والسكر، راه déjà درتو معكم في الفيديو السابق راه تشوفوه. سقيتها بال sirop، تقدري تسقيها حتى بالليمون، عصير الليمون لا بغيتي، المهم داكشي كيبقى الاختيار ديالك. غنلويها عاوتاني une autre fois بهاد الطريقة هادي ونخليوها جانبا. بالنسبة la crème كنحتاجو la crème اولالا. خديت دابا 140 غرام ديال la crème اولالا، وغادي نضربها بال batteur بعد ما غنضيف ليها la crème pâtissière. حاول تطلع ليا بشوية بشوية، وغنضيف la crème pâtissière ديالي ها هي دستها، وغادي ها نتوما غتشوفوها مزيان حيت خفتكم تكونوا ما شفتوهاش. ها هي راني عاد درتها دابا. صافي، وغنحرك مزيان la crème pâtissière ديالي. غنكون ذوبت 100 غرام ديال ال chocolat noir، chocolat اسود اللي يكون من المزيان ديال اللي كتكون فيه 75% ديال الشوكولا ديال الكاكاو. غندوبو في ال bain-marie وغادي نضيفو حتى هو مع هاد la crème، و100 غرام ديال ال feuilletine، و100 غرام ديال ال praliné اللي هو اللوز محمر مع السكر ومطحون. دابا انا غنضيف الشوكولا هي الاولى، وغنضيف ال praliné، ونضيف. غنضيف ال praliné ونضيف اللوز. بالنسبة للوز غنخلي واحد 2 معلقات جانبا، القياس ديال 2 معلقات غنخليهم اللي غادي نديرهم في la crème اللي غنديرها من الفوق. بالنسبة لهاد la crème غتكون في وسط la bûche. صافي، ها هي la crème ديالي راها وجدات. دابا راني كنحركها باش يتجانس ال feuilletine مع هذا. بالنسبة لل feuilletine راه كيكون عند موالين الحلويات، هو راه داير بحال شكل البسطه اللي ما كيعرفوش، وكيجي زوين، هو اللي كيجي croquant ملي كتاكلو في الحلوة في les pâtisseries. Ça y est، دابا غندهنها بهاد الطريقة هادي. دائما كنبغي نذكركم، انا راني je suis pas un chef de cuisine ولا شي حاجه. هادشي انا تعلمته في واحد الايامات، كنت بديت كنتعلم شوية د الحلويات، ولكن وكندير معكم هاد الطرق هادو اللي بساط واللي انايا كنحاول نديرهم مع وليداتي، غير les recettes البساط اللي كنديرهم لوليداتي واللي كيصدقوا لي هما اللي تنبغي نديرهم معاكم. وانا غير كنهوى هاد الشيء هذا د la cuisine، بعض الخطرات كتعجبني، كتجيني عليها ندير شويه، ماشي ديما. دابا غندهن la crème ديالي بهاد الطريقة كما شفتوا، كانت حتى كت étaler كاملة من الداخل، كتجي غزاله هاد la crème ديال الداخل، كتجي غزاله. صافي، بعد ما نكملها كامله، نعمرها كاملة ب la crème، غنبدا نلوي ال roulé ديالي، la bûche ديالي، غادي نبدا نروليها. هانتوما بهاد الطريقه، وكنبدا ندورها غير بشويه، كنحاول عليها باش ما تهرسليش. هانتوما حتى كتكمل بهاد الطريقة هذه، غنهزها بشوية تنحطها في البلاصة ديالها. صافي، دابا غناخذ عاوتاني كاس ديال la crème اولالا، وهذوك 2 معلقات اللي قلت لكم عليهم قبيلات انا درتهم دابا، وغادي نبدا نطلع la crème ديالي تطلع مزيان، ومن بعد غادي ندهن بها la crème la bûche ديالي. انا غنكمل بالتحراك حتى كتطلع la bûche، pardon، ماشي la bûche، تطلع la crème. هيا من بعد غندهنها بهاد الطريقة هذه حتى كنغطي بها كاع. ومن بعد حتى كنكمل هاد الدهن ديالها، تنوضعها في الثلاجة وكنخليها في الفريغو واحد نص ساعة حتى ساعه وتا اكثر الا بغيت تخليها، بغيتي ديريها في الليل. انا درتها بزروبه، يعني صاوبتها في العشية باش حطيتها ليهم، يعني واحد نص ساعة دغيا ودرت. بالنسبة لهاد البلاستيكه هادي كناخذها ب5 دراهم باش غادي ندير الجناب ديال ال décoration ديال la bûche. ذوبت شوية الشوكولا وغادي نحطها بهاد الطريقه، ذوبتها في ال bain-marie. انا حقا دابا درتها غير في ال micro-ondes دغيا، درت معاها واحد المعلقة ديال الزيت وراني كنت تندوبها بهاد الطريقة. صافي، وغادي نحطها في هاد البلاستيكه. هادي هي اللي كتعطي داك المنظر اللي كيكون في الجناب وكيغطي. بالنسبة لل glaçage، حطيت كاس ديال الماء، كاس الماء ديال العنبه، كاس الماء، كاس ديال la crème fraîche و100 غرام ديال الكاكاو وستة ديال الوريقات ديال الجيلاتين. وضعتهم دابا في سميتو كيغلى حتى كيغلى، وضعت فيه ستة الوريقات ديال الجيلاتين اللي غنخليهم باش غادي نكبها فوق من la tarte ديالتي اللي راها في الفريغو. دابا هانتوما معايا، دابا تنكمل. ها هي دابا غنبدا ندهن وما نقول لكمش على حاله درت، كبيت كلشي في هاد البلاصه. بعد ما ساليت كنولي دهنتها وزوقتها بهداك بشجيرات، كل واحد كيدير ديكور ب les pépites de chocolat. هانتوما كما غتشوفوا دابا، وزوقتها بهذوك الجديرات في الجنيبات، درت لها داك الشوكولا، وها هي كي جات. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وما تنساونيش بتفعيل الجرس.